الكود اللي كنا اللي زدناه هنا في الادز موديل ديال ان التيب الا ما كانش allowed، يعني الا ما كانش هنايا جي بي جي و جي بي جي و بي ان جي فكي افيشي ليرور. هادشي علاش افيشي ليرور. ونفس الشيء حتى كون على يقين بان الا كانت انا نشوف الا لقيت شي ايماج عندي كبر من 2 ميغا غادي نهزها غنتيستيو غادي تافيشي عندنا ليرور بان ليماج لا طاي د ليماج ديباس يعني داك لا طاي اللي محدده. فدابا يعني انا غير بغيت ندير هاد البتي تيست باش نعرف. فدابا عاد غادي ندوزو يعني نجبدو لاخر لي زانونس ديالنا. فغادي نجي فانا عندي تمايا جوج ديال الكاروسل، فغادي نافيشي في كل يعني في كل كاروسل غنافيشي 3 ديال لي زانونس. وهاد الغرض هذا غادي نزيد نديرو جوج ديال يعني ديال فغنديكلاري واحد الفاريابل هكذا ونسميها داتا انونس، مثلا انونس هكذا بلا هاد الان هادي انونس، ونعطيها هنايا مثلا فيرست يعني الفيرست صافي غير فيرست بركات. ونجي لهنايا وغادي ندير 10 مازال غادي نزيدو الفونكسيون في الموديل اللي غادي تمكننا من اننا يعني نريكوبيريو. غادي نقول ادز موديل يعني الموديل اللي هو هذا، وهاد الموديل هاد الموديل هذا غادي نزيد فيه واحد الفونكسيون اللي هي get annonce. وهاد get annonce شنو كتاخد دو فاريابل منين غادي نبداو فين غادي نسالي. فهنايا غادي نبدا هنا نبدا من لو شون زيرو، يعني غادي نبدا من اول انونس. هنايا الا شفتي هنا 0 1 2 3 4 5، فغادي نبدا من زيرو اللي هو يعني غادي نبدا هنايا غادي ندير 0 2 فغي افيشي لي يعني ولا من 0 3 ماشي نبدا من 0 3 يعني غنافيشي 3 د لي زانونس الاولى 1 2 3 نافيشيهم هما الاولى، وغادي نزيد عاوتاني الثانيه اللي هي رقم 2. هنايا عندي فيرست، هنا غادي نزيد سيكند تيري سيكند تيري سيكند تيري سيكند. وهنايا غادي ندير مثلا غادي نبدا فين كنت في 3 وغادي نوقف في 6. من بعد هاد الاندكس هذا غادي نصيفطولو الداتا ديالنا. فدابا شنو بقى لي نجي للموديل. فهذا راني فتحتو بار ايرور. فغادي نجي للموديل ديالي وغادي نزيد فيه يعني الفونكسيون اللي غادي تمكنني باش ندير هادشي. فغندير public function سميناها get تيري annonce، وغادي تاخد الليميت غنسميوها الليميت فاريابل ليميت يعني فين غادي توقف الليميت، وغنسميوها الاوفست. فإلا كنتي يعني كتعرف في ماي اس كيو راك عارف يعني مادام جيتي للانونس خصك تكون عارف بان راه كندير ملي كندير سيليكت مثلا اول فروم واحد يعني واحد لا طابل وكندير ليميت مثلا واحد ولا ليميت جوج فكيروتورني لي يعني الليميت ديال يعني كنروتورني مثلا داك الليميت هي اللي كنحدد بها شحال من كسميتو شحال من مثلا شحال من اونريجسترومون بغيتوش، بغيت جوج ولا بغيت 3. فإلا درت مثلا ليميت واحد كيروتورني لي غير واحد، درت ليميت جوج كيروتورني لي جوج، درت ليميت 3. ونفس الشيء بالنسبه للاوفسيت، الا زدت له حتى الاوفسيت مثلا نقتلو ليميت 3 واوفسيت 0 فغيبدا من 0 ويوقف في 3 غيروتورني لك 3 ديال الاخر ديال يعني ديال لي زونريجسترومون اللي كاينين في الاول. فنفس الشيء داكشي اللي كنا درنا من قبل ما كاينش هنايا. معليش مش مشكل نكتبوه ما فيها باس مره نكتبوه. فغندير دي بي لا روكيت ديالي اللي كنا درنا اللي هي select all كنسيليكسيونيو كلشي. عاوتاني دي بي كنقولو منين فروم وكنعطيه فروم منين كنقولو ادز يعني من لا طابل ديالي اللي هي هادي
فين هي داك لا طابل اللي هي ادز عادي، يعني كنسليكسيوني كاع لي زانونس اللي عندي. من بعد كنزيد عاوتاني يعني اوردر باي، يعني باش نجبدو غير اخر ما تزاد كنقولو اوردر تيري باي، اوردر باي يعني مرتبين. شنو هو الشون اللي غادي نرتبو بيه؟ هو كرييتد، يعني فوقاش تكرياو ونقولو ديسك، يعني غادي تبدا لي من اللي تكريات الاولى ونتايا جاي من اخر وحده تزادت ونتايا جاي. من بعد شنو غادي نزيدو عاوتاني؟ غادي نزيدو الليميت اللي قلنا، فغادي نحددو الليميت يعني منين غادي نبداو. فالليميت منين غادي نبداو كنعطيه يعني ولا هاد اوفست هادي نحيدها ونسميها ستارت كاع باش تولي باينه. يعني ستارت هي منين غادي نبدا. فالليميت يعني هي الثلاثه اللي درنا يعني هنايا، هي هاد الثلاثه هادي اللي درنا هنايا. والستارت هي الزيرو، يعني منين غيبدا، منين غادي يبدا في الستارت هي الزيرو. فغادي يبدا مثلا من زيرو، في الاولى غيبدا من زيرو يعطيني ثلاثة، والثانيه غادي يبدا من الاخر من ثلاثة ويعطيني حتى لستة. هنايا انونس يعني وغادي نقول دي بي، غادي نزيد فاريابل انونس وغادي نقول دي بي كات كيف شفنا من قبل. يعني كات غادي نروتورني كلشي. من بعد منين نروتورني كلشي غادي نرد الفونكسيون ديالي غادي تروتورني لي انونس يعني لي زانونس ديال اللي في الفاريابل مع ريزالتس. كاين ريزالتس اللي هما لي ريزولتا اللي بحال مني كدير كما قلنا في بي اش بي، كتقول مثلا اكزيكوتي الكويري وكتقول كويري مثلا كويري فاتش الراي ولا فاتش السوق وكتريتورني داكشي. هنايا كاين ريزلت. فدابا مني ريتورنينا يعني لي زانونس ديالنا اللي هما هادو اللي رانا معيطين يعني هنايا الفونكسيون جبدتهم هنا وحطيتهم يعني هنايا. فدابا شنو بقالي غير لافيشاج. داكشي اللي غنديرو في الجزء القادم. فغادي نتوقف هنايا ونشوفو في الجزء القادم فين غادي نديرو يعني لافيشاج. فما تبخلش علينا كما ديما بجيم وبارطاجيو، ونتشوفو في الجزء القادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.